احتفالات راس السنة في مدينة الفلوجه. جمعوا علي الولد، قالوا لي: يلا حمودي، خلينا نطلع نشارك بالاحتفالات. قلت لهم: معودين، بعد ساعة ب9، بعد 3 ساعات على الاحتفاليه. صدق كذب؟ وبدلنا وكشخنا، وهسه طالعين متجهين على المول الفلوجه، وبلشت الفعاليات واطلاقات النارية من الساعة ب9. صدق كذب؟ وكانت الشوارع مزدحمه بالسيارات، ووصلنا المول وبلشت العالم قامت تتجه على المول. بعدها ساعة ب10:20، وكان الاعداد كلش قليله من المول، والولد طبوا على المحل ياخذون حب وحلويات، وانا اخذت كيكايه وقوطيه، وخال احمد اخذ تايجر. واكيد العراقيين ما يقعدون راحه، حتى بعيد المسيح يرقصون. شنو امنيتك ب 2023؟ والله امنيتي ان شاء الله العراق يصفى، وان شاء الله سنة خير على الاسلام والعراق اجمع، واسلم على امي وخواتي. امك بالبيت، عاجل نسلم عليه. وبلشت الفعاليات من ساعة ب 11، وهنا صار حريق بسبب اطلاقات النارية الكثيفة، واكيد سيارات الاطفاء والقوات الامنية ما قصروا وعالجوا الوضع، وما ظل شيء الا دقائق تفصلنا عن.